الصدمة الكبرى هو مع 8 ديال الصباح، 8، تخيلوا معايا 8 ديال الصباح كيصوني التليفون لميمه. شكون كنلقاو كيصوني التليفون لميمه؟ ميمه كانت ناعسه. شكون؟ وفاء مدريد. وفاء مدريد جالسة كتصوني على الميمه، الو وجمعوا علينا هادشي وحشومه وصافي بركة والله ينعل الشيطان، وفين غنوصلوا بهادشي؟ ولينا فينا نوصلوا بهادشي، ولينا نجمعوا هادشي. وملي كنت انا ساكته وشهر وانتم تنبحوا عليا ما كنتوش تجمعوا هادشي. ملي كنت انا ساكته وضربه الطم باش نجمع هادشي نتوما فين كنتو؟ وانتم باغيين غير تجبدوني باش تزيدوا تطولوا الفيلم وتدقوا عليا حقا ما تدقيش في الخميه خرجي لها نيشان. ديك الساعات كنتو باغيين الفيلم يطوال وفين نوصلوا بهذا الشيء وبركة وحشومه والعيب والعار وهذا الشيء شرفكم ياك لا شرفنا كيتضرب فيه النهار كان هي تضربوا لها في شرفها، نهار كيتضرب لنا في شرفنا وكيقولوا لمي ما عندك جوج بيدوفيليين، عندك جوج بيدوفيليين، وهي كتسمع لبنى تسمع داك الشيء كامل كتسمعو وما تخرجش تقول لا هادشي ما كاينش وتكذب وتقول انا هاد العائلة ما شفت فيها والو، ويوسف الا وقعت له شي حاجة وقعت له مع البراني وماشي مع عند ميمه 13 الحفيده، 13 الحفيده ما عمر تشاف فيها، استغفر الله على هاد الهضرة حتى شي يشوفها ماشي هي هذيك، وغير الزين وغير الفن وما عمر دار هادشي اختي. ويقولوا لها عندك جوج بيدوفيليين والام هذا، وخليهم يغتصبوا بعضياتهم، خليهم يغتصبوا بعضياتهم، نهار توقع لبنتك شي حاجة عاد تقولي اح فين كنتو داك الساعة واش هاد الهضرة. دابا عاد ولا حقا كنضربوا لها في شرفها ولا كيضربوا لها هما في شرفها. ملي كيتضرب في شرف ميمه وتضرب في شرفي انا داك الساعات ماشي مشكل ولا عليك. وداك الهضرة اللي قلتوها نتوما وداك الهضرة اللي قلتوها نتوما داكشي ماشي مشكل. كنتو تضربوا في شرف عائلة كلها على قدها ماشي غير واحد. شرفي انا كتخلصي بحال كتخلصوا العاهرات وخا انا مزوجه، ماما عندها جوج بيدوفيليين خليهم يغتصبوا بعضياتهم تيقيسوا لك بنتك عاد قولي احد ماشي شرف كتضربوا لنا فيه.